اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك خوي. اهلا وسهلا. يما شو القضية هاي؟ خامس مرة اهلا وسهلا من قعدنا ولهسه. اي مو هم واصلين بالقراءة لحد اهلا وسهلا. يما انت متاكد هذا ابو البنية اللي جاي نخطبها؟ اي هو هذا، بس شنو قياس ولادي، هو هذا اجى من اثنين، هذا القياس والنوع الثاني بعيعي. اهلا وسهلا. هاي مالتي، واعتقد بدل باقة الورد لو جايب علبة شكليت مو احسن؟ شوف قلت لي جوعي، علبة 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 علبات تفيدك. خوي احنا جايين بنيه صافية وروح عذبه وقلب طاهر. شو القضية؟ جاي نعترف. عمي انا اسمي محمد وعمري 35 سنة. ما مبين عليك، مو هاي 35؟ هاي طايحت لك سنتين، هاي 33. توكل بالله، جاي تشتريني. عمي هو هذا عمري، وحقيقة أنها يسعدني ويشرفني أن أتقدم وأطلب يد بنتكم على سنة الله ورسوله. اهلا وسهلا، وجايتكم هاي على راسي. إيه، مو احنا قمل. شنو رايكم؟ وليدي انت تعرف الزواج مو لعبه. شو اقول لك بوبجي؟ ادري بي مو لعبه، الزواج استقرار وبناء اسره، وان شاء الله انا اكون عند حسن ظنكم خدمتكم. خوي ابني اخلاق وطيبة وجمال. لا مو هالثخن يا جمال، مو هالثخن. انا ما عندي مانع، بس اخذ راي اخوانها دوحة وشوكي. شنو هذول كلاب؟ لا هذول اخوانها الكبار اللي هم مربين. والنعم والنعم. دوحي شوكي تعالوا بابا تعالوا. هلا بيهم. هلا بيكم، تعالوا استريحوا استريحوا. هلا بيكم، استريح بابا استريح استريح استريح. على كيفكم على كيفكم. يما يما شنو ذولي؟ يما ذول اخوانها، بس كل واحد ماكل عايلته وجاي. انا لو انا جاي باقة ورد، انا لو ادري هاي احجامهم كان جبتهم باقة قلاوه. دنك دنك يما لا تخافون لا تخافون، هاي بالتليفون يحبون لعبة البوبجي. يا معود انا حسبالي اخوه راح ينفجر. لا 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 دوحي شوكي، هذا الشاب طالب ايد اختكم. اهم شيء الطاوه. يردون الحاضر طاوه، الظاهر عندهم تقلايه كبيرة. عيني مطبخ جاهز وكامل، كأنكم على طاوات. لا هو يقصد الطاوه اللي بالبوبجي. بابا دوحي شوكي شنو رايكم بهذا الولد؟ انا اشوفه خوش شاب. لك هذا بوت بوت. نعم الله عليك، سماني بوت تقبلها؟ لا عمي يقصد البوت اللي بالبوبجي. خلاص شنو طرقاعتكم ليل ونهار مقابلين البوبجي؟ لا ساعة لا ساعتين، عيونكم رايحة ووقتكم راح. صح لسانك حجي، لو تدرين انا ايش قد انصحهم. بشرفي كذاب، غير يمردوك مرد. اوه متت ارتاحين، صار لك ساعة مقنبل وقاعد اقول لك انقذني دير بالك. علقت. ولكم غير انت فاهي. انا فاهي، انت level 1. انا علقت علقت. دوبا وتعاطفوا دوبا 50 50. الخطوبة يا خطوبه جانا السوق 50. بعد ما ساعة وياك ولا دخل. 24 ساعة، لا ليلكم ليل ولا نهاركم نهار. شنو سالفتكم انتم؟ كيف تخلصين؟ شنو سالفتك؟ يلا والله تجي بدل. خوي احنا جايين بنيه صايفه صح؟ صايفه.